شوف هذا شنو هالترقاع يا رب؟ صدق كذي هسه كل شيء ما اعرف اسوي. لا فلافل قلبي لا. هسه هذا العامل خابرته ليش ما جاي؟ وين راح؟ انا لفه بيها دبانه. شنو عمي؟ دبانه بيها. لفه بيها دبانه؟ إيه. هي ب 500 عمي، شو تريد بيها دجاجه؟ روح روح ليلك روح. لفه بيها دبانه، شو تريد احط عليها خلي دجاج؟ هسه هذا وين صار هذا؟ صديق كذي خابره حتى رصيد ما عندي. الو، ها ابو فلان، شو القصة؟ ابنك وين؟ يا ودي لي، يا ودي لي، يلا يلا المحل كل شيء ماكو، لا ابيع انا ولا حتى العالم راح تشتكي عليه. يلا ودي لي يلا. شلونك عمي؟ هلا بالحجي. زين، ليش الله هلا؟ يسلمك. هلا هلا ابوي. وداني ابوي قال لي روح لابو صادق. ايش بيه؟ ابوي تشتغل وياه. مشتغلت قبل عمي؟ اي بيشتغل لباخ وصباغ. من هسه ابنك عمي؟ شوف تعال تعال قدامي عمي، شغلتنا احنا خطره خطره، شغلتنا خطره كلش. انا جاي مباك. والله جاي مباك. انت من هاي قبل هاي. انت تدري بيك خوش رجال وابوك خوش رجال. اسمع، اللي يجي ياكل لفه اخذ القعم مالته. صح. قول ليش؟ ليش؟ حتى نحسب العالم ايش كثر ما اكل لفات. احصائية. ما يضيع الحساب. ماشي؟ توكل عمي يلا. ان شاء الله. شنو؟ قواك هم، قواك هم. تفضل عمي. يلا. 100 هنا، انتظر. السلام عليكم. هلا بيك عمي. بلكي لفه بروح ابوك. صار دلل. داريه وياك. صار صار. شنو جديد هنا؟ لا والله من زمان بس توني جيت. هاي شلون؟ شلون رهمت عمي؟ رمت رمت عمي. شو اسوي لك؟ شو اسوي لك؟ صار صار صار. ما لنا خلق. دلل. تفضل عمي. تسلم. الله يهديك. لا طيب. وحده بروح ابوك. تسلم. عاد وحده. صار عمي. عاد وحده. صار ابوي. عمي وين الحساب؟ يم الحج جو. حجي؟ انا نسيت. حجي، ايش قد حسابك؟ كلت لفه وحده. بس لفه وحده كلت؟ إيه، بس وحده. متاكد؟ إيه، بس وحده. تعال ابوي جيب الحساب لولد. يا ابوي. يا الله. سيستم ترى عمي. عم ماخذ 5 لفات، قول وحده. شلون عرفت؟ عم شنو حسبك ما شادين كاميرات احنا؟ يلا عم روح روح، ابواب ابوك، يلا روح بس بعد لا تشدد، شادين كاميرات احنا. وحسابك ما تريد؟ جيب الحساب يلا روح. ما يعطيك مال 5 لفات؟ مال 5 طيب. جيب. ارقم الكاميرات. كاميرات يا عم كاميرات، جيب الفلوس. لا جاي باك وياك. مو انت هذا الغني سعيد. ما عندنا باقي، يلا روح. لا تغني. ماشي تعال. لا لا حباب. يلا عمي يلا. ما اكل بعد. لا تاكل. لا ابتديتكم تعبانه. يلا عمي يلا.